مساء الخير عليكم. اليوم جيت نحكي لكم حكايتي. أنا هي العالية. كبرت مع ميمتي، لقيت بويا الله يرحمه وإحنا صغار مات، توفى وخلانا pension شباب نعيشو به. لحقت 18 عام، عاودت الباك الأول والزاوج وعاود تاني ما جبتوش. درت un petit stage وحوست على خدمة، لقيت خدمة عند واحد الطبيبة، الحمد لله الخلصة مليحة ودارت لي حتى l'assurance. 20، 22، 25 سنة، 27 سنة، واحد ما خطبني، غير اللي يحب يزعق عليا ويروح. حتى واحد النهار جات لي يا حبيبتي سهام، قالت لي العالية علاش ما تجريش على روحك؟ قلت لها كيفاش؟ قالت لي نروحوا عند واحد الشوافة. رفدت الخلصة تاعي درتها في جيبي ورحنا لهذيك الشوافة، جاية في بلاصة شوية بعيدة. الكلمة الأولى والتالية عندها قالت لي سمعي مليح، زواجك ماشي هنا، زواجك في الخارج، ومازال تتزوجي وتقطعي البحر وتركبي الطيارة والبابور، ولا ما صدقتلكش ولي ليا. خرجنا من عندها شبعنا ضحك برا انا وصاحبتي. قلت لها شكون راح يشوف فيا، حواجبي فيهم 2 مترات على 3، وشعري مقشرد حرش، ووجهي معمر بالحب، سناني خارجين، فيا غير la taille شابه. ضحكنا وجينا. قلت لها جاب لي ربي ما كاش نصيب يا صاحبتي. فاتوا الايام وفاتوا الشهور وانا هكداك، حتى جا الصيف وبداو يجوا les immigrés. جاو ولاد خالتي تاع فرنسا وتاع اسبانيا، جاو لامهم، رحنا عندهم. كي جو les immigrés كاع نطمعوا في هذيك الشوكولا ولا الكادوات، وفي الحق هو متزوج بوحده قوريه تجيب لنا كامل الحلوى وكامل les cadeaux، parfum ولا قماش ولا، ونفرحوا. انا لحتى هذاك النهار ما كنت دايرة والو في بالي. وليت كل ما ندخل للصالون ونخرج نحس بهذا بوليد خالتي يشوف في la taille تاعي من الفوق للتحت. تما تفكرت الهضرة تاع هذيك الشوافه والشيطان لعب في راسي مرة واحدة اخرى. غير خرجنا انا وما واختي من عندهم، حكيت لما كلش. قلت لها ما واحد النهار رحت مع صاحبتي عند الشوافه وها شوفي واش حكات لي. أما في الحق وقفت معايا، هي مسكينة الله يغفر لها والله يرحمها، هي ما كان مدى بها تشوفني عروسة بأي ثمن. قالت لي يا بنتي ما فيها والو، دوري به، هذيك القاورية في فرنسا وانتي هنا في الجزائر. وكيما كان الحال، كيما فتحت لي طريق على سمانة وليت عند خالتي نخلعو فيا. أنا في هذيك السمانة رحت ال salon de beauté، سقمت وجهي، nettoyage de peau، ليسيت شعري، درت له البروتين، درت الله الله، فحفحت روحي، بدلت ال look. اللي يشوفني ينخلع فيا وينصدم. هذا وليد خالتي ولا يضحك، قال لي دوكا ما نبداوش نعيطوا لك العالية من اليوم واسمك ماريا. وكيما كان الحال، الاولى داروها ضحكه ومن بعد ولا اسمي ماريا، ولاو يعيطوا لي كامل ماريا. الزينة تاعي بان شوية وعينو نحلت فيا. غد منا كي وليت رايحة للخدمة تلاقيت به برا، حكى معايا وخلص عليا فطور وقال لي عجبتيني. قلت له مرتك؟ قال لي نفوتو شوية وقت ومن بعد تبان. انا ما جبت له والو، خليته يخلص لي الفطور والكادوات ولينا نتلاقاو. وما ساعة ساعة تسقسيني، قلت لها يا ودي راه يجي ليا الخدمة ورانا نتلاقاو. قالت لي ما عاود يجري عليه. رحت عند هذيك الشوافه قلت لها شوفي وشوفي، قالت لي ما نقدر ندير لك والو، مرتو قاوريه وما نقدروش عليها، لازم لك طالب صحيح، نبعتك عند فلان. وين جاي؟ ورات لي وين جاي. رحت ليه وطلب مني دراهم كبار وانا ما عنديش، بصح لازم لي ندي هذاك، لازم لي نتزوج بسمير. في هذيك السمانه كان عندنا عرس على famille، وما عندها شوية ذهب مخبياته للعقايب. قبل ما تفتح أما الصندوق تاع الذهب نتاعها حليته وديت منه هذوك المسيبعات. هذا واش قال لي راسي. كي لحق العرس ما تعطينا سنسله سنسله نديروها وخاتم وقورمات من تاوعها. حوست على المسيبعات ما لقاتهمش. طلعت هبطت، قالت لنا بالك la famille اللي جاو عندنا سرقوهم. وهي انا الله يجعل تكون ما سمحت لي وربي يغفر لي، انا اللي ديتهم. حضرنا للعرس، وفي هذاك العرس بايتين انا وياه في الليل دايرين حاله، وكامل la famille سمعوا بيا بلي راني انا وياه. المهم رجعت لهذاك الطالب، جبت له دراهم، وقال لي دوكا بقات حاجة مهمة، هذه قاوريه وما نقدرش عليها غير بالماكله، لازم ديروا لها حاجة في الماكلة تاكل منها هي وراجلها، وطيبيها انتيا بيدك، ولازم تجيبي لي حاجة منها، شعرها ولا ضفارتيها ولا حتى الوسخ حاشاكم وحاشا قدركم نتاعها، ولا اللي تبرموا بالكياسه. انا خلاص تلبسني الشيطان من ذاك العام ودرتو بين عينيا. حكيت لما واش كاين، قالت لي روحي نروحوا لدار خالتك، لازم نعرضوهم ونجيبوهم عندنا. حللنا وكلخنا ودينا حتى لخالتي cadeau، وقلنا له لازم نضيفوكم انت ومرتك القاوريه وجيبوا ولادك. هما في الاول ما حبوش، حشموا، وحنا كترنا عليهم، صمتنا عليهم. جاب مرته وجاب ولادو وجاو عندنا، درنا لهم ال calamar farci مخدوم الله الله كما قال السيد فلان. وباتوا عندنا هذيك الليلة. مرتو ما ترقدش غير هكذا، لازم تشرب حبه cachet باش ترقد. وفي هذيك الليلة بايتين انا وياه في البالكون. خاوتي ما يقولوش عندهم حاجة، ويما هي اللي préparat لي كلش. سهرت انا وياه في البالكون غير الله الله والضحك والسلام. وغد منك صباح وجدنا لهم قهوة تاع الملوك مخدومة تاني، وحلفت لها ما قالت لها لازم تروحي معنا للحمام، رانا دايرين لك surprise، هذه هي العرضة، والله ما تروحي. يا اخي هو ما قال والو، ديناها معنا للحمام، دخلنا حممنا كيسنا، ونحيت لها ضفارها بيدي، تاع يديها وتاع رجليها. مرتو القاورية انخلعت، ماتت بالحشمة وانخلعت، ذوبناها ب la gentillesse. كي خرجنا من هذاك الحمام حلفت لها والله باللي لازم نديك salon de beauté باش تكوافي شعرك، ما تقعديش بيه هكذا مشمخ، عيب. حشمت هي، قالت لنا انا خلص، قلت لها والو كلش خالص. رحنا ديناها la coiffeuse اللي تفاهمت معاها من قبل. La coiffeuse قلت لها شحال تكوافي الشعر وديري la coupe؟ قالت لي 80,000 100,000. قلت لها نعطيك مليون، كاينه حاجة لازم ديريها، راني جايبت لك وحده قاوريه. هي الاولى ما قبلتش، ومن بعد كي قلت لها قاوريه وسرقت لي راجلي، هذه ضرتي قاوريه، تما قالت لي OK. عطيت لها المليون ودخلنا عند هذيك la coiffeuse نضحكوا، واش راكي لاباس، soyez les bienvenus. قعدت كوافات لها، ومن بعد قالت لها لازم تمقسي من شعرها، لازم تمقسي من شعرك. هذيك القاوريه ما حبتش، معايا تطلع وتهبط، قالت لها non نبغي شعري هكذا، et سمير يحب شعري. كلخنا لها، نحينا لها غير شوية، c'est comme زعما نحات لها les fourches برك. دارت لي شعرها هذوك الخصلات المذهبين في sachet، وخرجنا من عند la coiffeuse. لحقنا لقينا خويا تحت الدار يستنى، عطينا له les valises ورحنا فطرنا برا، خلصنا لهم الغدا برا، تغداو. ومن الغدا هما راحوا لدار خالتي، وحنا رحنا للدار. قبل ما نوصلوا للدار خزرت في ما خزرت فيا، فهمتني، حكمت الطريق direct عند هذاك الطالب، اديت له الشعر وطفارتين وحتى وش قدرت نحي منها. هذاك الطالب قال لي على 3 ايام روحي عندي. على 3 ايام وليت ليه نجري نجري، وانا في هذوك 3 ايام ما ناكل ما نشرب، خلاص عفريت تلبسني، نستنى غير واش يوجد لي. رحت ليه عطاني واحد الكمشة هكذا تاع بخاخر، قال لي هذا البخور لازم تبخريه في دار وتكون مبلعة، وهذاك البخور يتعمر ولازم هو يدخل ويشمو ضربة واحدة تما، ومن هذاك الليلة ديري في حسابك راهو في يدك. وكي يروح لفرنسا خلاص يطلق هو وياها. رجعت لأمه وحكيت لها كلش. أمها قالت لي رانا رايحين عند خالتك فلانة اللي تسكن بعيد، ولاية بعيدة، راح ندي معايا خوك العازب واختك ونخليك مرايا في الدار، وردي بالك ما ديريليش فضيحة كبيرة، عرضيه وجيبيه عندك وبخري وخليه يشم. وكما كان الحال، أما راحت وخلاتني وحدي. درت أنا وياه rendez-vous، هو نخلع parce que عمري ما درتها غير هكا أنا وياه وحدنا. نخلع بصح فرح، عينيه نحلو. أنا عمرت الدار بالبخور. واش درت؟ حكمت كرسي من salle à manger تاعنا فيه شوية تاع القطيفة وال éponge، شعلت فيه النار وخليته ينحرق غير بشوية، ينحرق ونطفيه ونعاود نشعل، ينحرق ونطفيه ونعاود نشعل، وهذاك البخور راهو شاعل. لحق الوقت اللي يجي فيه، الساعة اللي تفاهمنا فيها باش يجي. كي دخل من الباب لقى دخاخن ولقى وانا نسعل، وقال لي c'est quoi ça؟ قلت له يا ودي جيت نشعل les chandelles باش نديرو قعدة رومانسية انا وياك، طاحت لي الشمعة على الكرسي ودارت هذا الشيء. قال لي بصح l'odeur هادي c'est bizarre، زعما الريحة هادي جاية غريبة. قلت له يا ودي الريحة تاع l'éponge مع الريحة تاع اللوح وكاع والشمع طلقت هاد الريحة. المهم خليته شم مليح مليح هذيك الريحة، وطفينا الكرسي وقال لي c'est bon ما تنخلعيش. قلت له لا لا. قال لي علاش راكي ترجفي؟ وليت انا نترعد، وليت خايفة. قلت له لا لا راني خايفة من اما كي تجي وتلقى الكرسي هكذا. قال لي ما كان حتى مشكل، كاين دراهم. انا كي قال لي كاين الدراهم عينيا نحلو، خلاص عرفت بلي بلاصتي راهي مضمونه. قال لي غير نخرجوا منا نشري لك une autre salle à manger. Salle à manger هذيك دير 8 ملايين، هذاك الوقت 8 ملايين كانت بحال 40 مليون تاع دوك. فوتنا هذيك القعدة، خليته دار حاجات بزاف كيما يحب، وجاب معاه appareil photo، ولا وين يحط يدو يصورها، وفي يدو داير واحد الخاتم تاع الدبلونه، يعني كي يصور يحط يدو معناتها هذا هو انا وهذه مدامتي. المهم فوتنا هذاك الشهر ساعة ساعة نتلاقاو وخلاص، ولينا نتلاقاو دايما، و la famille كامل عرفوا بلي راهو معايا c'est bon. خرج هو هذوك التصاور وطلعهم معاه لفرنسا ودا مرته وولادو وطلع، وقعد ساعة ساعة يعيط لي بالتليفون. كي لحق هو راح يخدم. واحد الليلة كي رجع لدارو مع العشية لقى مرتو هاد القاورية خابطتها مور ومعلقت له قاع تصاور اللي تصورهم معايا بالسكوتش في الدار. هو تما نخلع، عرفها باللي فاقت بكلش. رفدت فاليزا برك وخرجت من هذيك الدار، ودات ولد واحد معاها وولد خلاتهولو على جال l'école اللي كان يقرا. ومن بعد ولا يعيط لي وقال لي طلقنا وخلاص ما تفاهمناش، ولقات تصاور وهذه قورية ما تفهمش. انا فرحت، زدت عاودت وليت خدمت له خدمة واحدة اخرى باش نبرد له القلب تاعو على مرته وعلى ولادو في زوج. المهم ولا سامر نتاعي وحدي، ولا يجي كل عام يجي نتلاقاو ونفوتو les vacances ويشري لي الذهوبي ونحوسو ونفواياجو، والناس كامل عارفين باللي راني غير معاه هو. واحد النهار جيت حكيت معاه قلت له الناس راهم يضحكوا عليا، وهو فتح عليا. وكما كان الحال هدر مع خالتي، وخالتي تاني فهمت، قالت لك بنت اختي ماشي وحده برانيه. فتح معايا، فتحنا وزادوا فاتوا العوام، عام وزوج وثلاثة وخمسة، وانا راني نكبر ولحقت في عمري 48 عام، وقاع ولاو يقولوا لي راهو يجي يفوت بيك les vacances ويروح. كليت له راسو حتى عقدنا. كي عقد عليا دفعت كواغدي وبريباريت صوالحي وطلعت معاه، درت فيزا ورحت معاه. اقسم بالله العظيم غير نهار اللي حطيت رجلي في فرنسا سمانة سمعت بخبر أما توفات، وما نقدرش نحضر للجنازة parce que إلا رجعت كواغد فرنسا راحوا والإقامة راحت لي. قعدت ناكل في روحي غير بالعقل. مور بشهرين ماتت اختي اللي خليتها مورايا، كانت مريضه بزاف، كان عندها الله يحفظ ويستر، كان عندها cancer. وفوت تاني جنازة تاع اختي وما شفتهاش. وخاوتي déjà كنت منايفتهم على الشيء اللي كنت دايرته مع هذا سمير كي كنت عندهم في الدار، منايفيني خاوتي و la famille كامل عادوني كي شافوني درت هذا الشيء كامل وعرفوا بيا وقصتي. بعد هذه الحكاية لقيت روحي في عمري 52 سنة دوكا، ما نقدر نجيب أولاد، ما شفت ما طلبت منها السماح، ما ودعت أختي، ما فرحت بحياتي كما البنات. والحاجة الصعيبة c'est que راني عارفة malgré راني تايبة خلاص تبت، بصح بعد واش؟ بعد ما خسرت آخرتي ودنيتي. أنا هي اللي خسرت الدنيا والآخرة على جال كلمة حابة نتزوج، حابة ندير راجل. كي تزوجت لقيت روحي ما نجيب أولاد، ما عندي والو في ذي الدنيا. حكايتي هذه حكيتها لخواتاتي بزاف ورسلتها لبزاف في اليوتيوب، وحدة ما حبت تحطها. قالوا لي حكايتك فيها حاجات بزاف ما يليقش نهضروا، بصح معليش احكوها لهم وخلوهم يديروا في حسابهم باللي اللي تعصي ربي واللي يدير حاجة بالحرام عمرها ما راح تنال وعمرها ما راح تفرح. وبالعكس دوكا راني نشبه ل4 تاع الصباح، وجهي كحل، النور ما فيهش.